Bonjour les élèves. صبحت عليكم بهاد ايفالياسيون دياغنوستيك تقويم تشخيصي. بما ان اليوم بدات القرايه، يعني اول حاجه كيديروها الاساتذه معكم هو تقويم تشخيصي. يعني خصكم تراجعوا الدروس ديال العام اللي فات، كيعطيوكم القواعد اللي قريتو العام اللي فات، كيشوفوا النيفو ديالكم، يعني باش الاستاذ كيعرف النيفو ديال كل تلميذ، كيحاول يدير تصحيح، يدير الدعم، يخدم معكم. كتكون واحد المراجعه عاد كتبداو الدروس. اذا انا اختارت لكم هذا التقويم التشخيصي ساهل بزاف، ولكن فيه القواعد كاملين، منها كتذكروا القواعد، ومن بعد غادي نخدموا حتى القواعد. غادي نبقى نحط لكم القواعد، غير هي بالنسبه لتلاميذ السادس راه غادي نبقى نحط لكم الدروس اللي عندكم في الكتاب بالترتيب. غادي نبقى نخدم معكم يعني ورقه بورقه التمارين. غير هي تخليو لي في لي كومونتير سميت الكتاب اللي عندكم، حيت كاين سميات يعني كل على حسب البلاصه. بغيت تخليو لي السميه ديال الكتاب اللي انا نعتمد عليه ونخدم. اذا بلا ما نطول عليكم نبداو ايفالياسيون ديagnostic. لو تكست: Monsieur le commissaire, on vient de me voler mon sac. يعني قال له monsieur le commissaire on vient يعني يلاه سرقوا لي الصاك ديالي. Madame, pouvez-vous décrire le voleur؟ قال لها مدام واش تقدري توصفي لي لو فولور؟ décrire يعني la description، توصفي لي لو فولور شفان. Il avait des yeux méchants et j'ai bien vu qu'il portait une moustache. قالت عنده des yeux méchants يعني عينو قباح، يعني خايف، ماشي عينو قبيحه، ولكن هنا ميشون يعني بحال كيخلعو. et j'ai bien vu qu'il portait une moustache، وعنده moustache. que pouvez-vous me dire encore؟ اش ممكن تقول لي اخر؟ était-il gros ou maigre؟ paraissait-il jeune ou âgé؟ portait-il une veste ou un blouson؟ دونك قال شنو تقدري تقول لي؟ était-il gros ou maigre، واش هو ضخم ولا ضعيف؟ maigre. paraissait-il واش يبدو؟ jeune شاب ou âgé ولا âgé يعني كبير. portait-il une veste واش لابس فيست ولا هادي، يعني كيعطيني لا ديسكريبسيون. زيدي وصفي ليا. il était jeune et maigre، هو شاب وماغر ضعيف. il avait une veste foncée، لابس واحد لا فيست مغلوقه. une casquette ou la casquette. soyez tranquille، soyez tranquille، on va l'arrêter. قال لها كوني هاد يعني soyez tranquille كوني هانيه. on va l'arrêter، غادي نشدوه. Passons maintenant aux questions. Compréhension de l'écrit, les questions de lecture. السؤال الأول، la première question. relie par flèche، يعني صل relie celle par une flèche بخط. le texte se compose de، قالك هاد لو تكست هذا واش مكون من دو باراغراف، جوج فقرات، ولا سي ريبليك، ولا 6 ديال لي ريبليك. شنو هما لي ريبليك؟ هما لي فراز. علاش حنا ما قلناش ليهم فراز؟ حيت ملي كيكون عندنا ديالوج حوار ما كيبقاوش سميتهم جمل فراز هكا فراز، كتولي سميتها ريبليك. يعني مثلا جمله ولا يعني سطر في القصيده الشعريه في بويم ما كنبقاوش نقولوا لها فراز، كنقولوا لها فيغ. فقره ما كنقولوش لها باراغراف في البويم، كنقولوا لها ستروف. اذا هما على حسب نوع النص كيتبدل السميه. اذا جمل هما راه دي فراز عادي، ولكن حيت هما في ديالوج ولو سميتهم لي فراز سميتهم ريبليك. اذا واش عندنا دو باراغراف ولا عندنا ريبليك؟ اذا عندنا نوزافون سي ريبليك. هما في السؤال قالوا غولي سطر. غولي انها تربط بسام. انا ما عنديش داك السام في هنايا، يعني في كيفاش غادا نخدم به. انا درت هكا ليها اطار، ولكن نتا تشدها وتربطها بسهم. داكوغ. دونك باسون ماتنون دوزيام كيستيون. كوش لا بون ريبونس. بعدا اصلا خصك تفهم غير نوع السؤال. انا راه ديجا دايره واحد لا فيديو فيه اسئله اللي كيحطها الاستاذ، غادي نخليو لكم صندوق الوصف تستافدوا منها. جميع الاسئله اللي كيحطها الاستاذ واللي كاينه في الدروس واللي كاينه في التمارين كلها مع الجمل مركبه في الجمل مع طريقه الجواب. غنخلي لكم الجمل اللي كتستعملها اللي كيستعملها التلميذ في القسم. جميع الجمل اللي ممكن تقولها الاستاذ وحشمان وما قادرش تقولها غنخليها لكم. الجمل اللي كيقول الاستاذ في القسم وخصكم تفهموا غنخلي لكم واحد المجموعه ديال الحاجات درتهم غادي تستافدوا منهم مزيان في الدخول المدرسي وميثاق القسم. غنخلي لكم بزاف د الحاجات في صندوق الوصف. كملوا. كوش لا بون ريبونس. كوشي يعني ضع علامه على الجواب الصحيح. سو تكست اي، هذا لو تكست هذا ايتان واش غيسي ولا بويم ولا ديالوج؟ انا ما نفكرش،
التكست هذا فيه لي تيغي، واحد كيهضر الكوميسير كيهضر وكتجاوب المرأة. اذا شنو هذا؟ حوار، ديالوغ. اذا لا بون ريبونس هو ديالوغ. Qui parle dans ce texte? Qui هي من؟ شكون كيهضر في هذا لو تكست؟ دونك شكون هما البيرسوناج اللي عندنا؟ دونك nous avons deux personnages, le commissaire et la femme et une femme. La question 4. Pourquoi la dame est allée chez le commissaire? علاش المرأة مشات عند الكوميسير؟ علاش؟ حيت هي تعرضات للسرقة، هي سرقوها، اذا مشات عنده باش ديكلاري. La femme est allée chez le commissaire car elle s'est faite voler. حيت تعرضت للسرقة. يعني هاد ولا تقدر تهز لا فراز وتكتب on vient de me voler mon sac. تقدر تهز نفس الجملة وتحطها. يعني الا ما عرفتيش تعبر عليها بطريقتك كتهز يعني كار وكتدير داك الهضره ديالها اللي قالتها هي وتحطها. لا كيسيون 6 vrai ou faux. غادي نجاوبوا على هاد لي كيسيون اللي عندنا A B C. واش vrai صحيح ولا خطأ؟ A. Le voleur avait une casquette foncée. واش كاين لابس واحد لا كاسكيت فونسي؟ اذا شنو؟ نو. هي راه شنو قالت فيست فونسي، لابس واحد لا فيست فونسي، ما قالتش كاسكيت. لابس كاسكيت ما وصفتهاش، اذا فو. بي. لو فولور ايتي غران، حتى هي فو، قالت لون جون اي ميغر، شاب وضعيف. لا دام ا في لو فولور، واش شافت لو فولور؟ فري. هي كيفاش دارتها وصفاتو الا ما كانتش شافتو؟ اذا فري. اذا عندنا فو فري. دونك ندوزو دابا لا لونغ. هادشي اللي كنا كنديرو الاسئله ديال النص. دابا ندوزو للقواعد. اولا عندنا شنو؟ ليكسيك. عندنا الليكسيك. نشوفو السؤال الاول. كلاس سولون لوردر الفابيتيك، يعني غادي نرتبوهم على حسب لوردر الفابيتيك، يعني ا بي سي دي. غنرتبوا هاد الكلمات. نشوف الحرف الاول. عندي بوليسي باديه بي، وعندي بونطالون باديه بي، وعندي فولور في، وعندي في، وعندي جي. اذا شنو هو اول حرف اللي غيكون؟ يعني بالترتيب ا بي سي دي او اف جي اش اي جي كا اتسيتيرا. اذا حنا لقينا دابا الجي، هاد الجي اللي فيها نقطه هي اول وحده، يعني بالترتيب ا بي سي دي عندنا الجي. اذا شنو غنكتب الكلمه؟ غنكتب جون هي الاولى. شنو تابعها؟ اي جي، يعني غادي كتكمل جي اش. شنو دابا عندنا حرف بي وعندنا في. اذا شكون اللي سابق؟ واش بي واش في؟ دونك هنا جون. غيبقى عندكم مثلا مشكل ديال بونطالون بوليسي، تقولوا بجوج فيهم بي. باش عرفنا درنا بونطالون الاولى بوليسي. ملي كيكون عندنا الحروف الاولين بحال شنو كنديروا؟ كنمشيو نشوفوا الحروف الثانيين. بونطالون الحرف الثاني ديالها ا، بوليسي الحرف الثاني ديالها او. اذا ا كتسبق او، اذا غندير بونطالون هي الاولى. لقيت حتى الحرف الثاني كيتشابه كنمشي نشوف الثالث وهي غاده. ندوزو للسؤال الثاني. غولي بار اون فليش، غتربط بفليش. لا جونيس. غتشوفوا فين هي الكلمه اللي فيها سوفيكس وشنو هو البريفيكس. يعني خصكم تكونوا مثلا مازال عاقلين على الدرس ديال السوفيكس والبريفيكس. اذا السوفيكس يعني بالتذكير هو واحد، يعني الكلمه الاصل ديال الكلمه مثلا الغاديكال اللي كيجي وراه زياده، هذاك هو السوفيكس. مثلا هنا شوفوا لا جونيس هذه شنو؟ هذه السوفيكس. و بي امبورتي هو لو بريفيكس. بريفيكس هو اللي كيجي في الاول ديال الكلمه، والسوفيكس هو اللي كيجي في الاخر ديال الكلمه، الزياده اللي كتجي في الاخر، والبريفيكس هي الزياده اللي كتجي في الاول. ندوزو دابا الغرامير. بي غرامير. شفنا الليكسيك، نشوفوا الغرامير. لا كيسيون 3. غولي شاك فراز ا سون تيب. عطينا كل جمله نربطوها بلو تيب ديالها، يعني لي تيب دو فراز. حنا شحال عندنا من تيب؟ 4. لا فراز ديكلاراتيف جمله اخباريه، لا فراز انتروغاتيف استفهاميه، امبيراتيف امريه، و اكسكلاماتيف يعني ديال التعجب. هنا نشوفوا il était jeune et maigre. هاد لا فراز شنو؟ هاد لا فراز ديكلاراتيف اخباريه،
فقط كتعطينا معلومه كتقول لنا انه شاب وماغر، ما فيها علامه استفهام، ما فيها تعجب، ما فيها امر، اذا اخباريه عاديه. ب il portait une moustache، دونك هذه فيها بوين دانتيغوغاسيون، واخا ما تكونش فيها من الجمله، المهم راه كاينه علامه استفهام في الاخر، اذا هذه انتيغوغاتيف. سي فيرم لا بورت، كيامر هنايا باش كنعرفوا الامر كيبداو بالفيرب هو الاول، ما كاينش الضمير. فيرم لا بورت هذه امبيراتيف امريه. او لا ديرنيير دي كيل مالور، هذه كتعجب كيل مالور، اذا ولا الحسره هذه اكسكلاماتيف. هما قالوا غولي يعني تربط الجمله، غير انايا ما عنديش عندك الشيء كيمشي يعني السهم اللي عندي مسكين كيمشي غير نيشان كيمشي شعوج، اذا انا كتبت لكم ا بي يعني رتبتهم لكم كيف ما قلتم، ولكن تا غولي راه غتصيب بسهم. دونك هنايا ندوزو للربعه. غولي بار دي فلاش، هما عرفوا ما عنديش انا الفلاش، بقاو كيعطيوها غولي بار فلاش، غولي بار فلاش غتصيب بسهم. لو فولور بورتي اون موستاش، هادي واش كومبليمون دوبجي ديريكت ولا انديريكت؟ اذا خصك تكون عاقل على الدرس ديال كومبليمون دوبجي ديريكت و انديريكت. هاد الدرس هذا غادي نحطو يعني ندير قاعده ان شاء الله في الفيديو الجاي، غنبدا ندير المراجعه ديال الدروس والقواعد والغرامير، غنشوف هذا الدرس هذا ديال كومبليمون دوبجي ديريكت و انديريكت، نحط له القاعده ديالو باش كنعرفوا ديريكت انديريكت، نعطي دي زيكزامبل وتمارين. دونك دابا نجاوبوا. Le voleur portait une moustache، باش نعرفوا انايا. دونك الكومبليمون دوبجي بالزربه، الكومبليمون دوبجي ديريكت هو اللي كتكون يعني ورا الفيرب شنو كيكون ان اون لا لو ال ابوستروف، دونك كيكونوا هادو. من بعد نعطيكم قاعده كامله. اذا هنا شنو عندنا؟ اون موستاش، اذا هذه كومبليمون دوبجي ديريكت. واللي بقات كومبليمون دوبجي انديريكت، علاش؟ باش كنعرفوا انديريكت حيت شنو كيكون ورا الفيرب، كيكون لي بريبوزيسيون، كيكون ا، كيكون دو، دي، او، اون. دونك عندنا بزاف مجموعه يعني ديال القاعده بعدا نخدموها. اذا الاولى هي كومبليمون دوبجي ديريكت والثانيه كومبليمون دوبجي انديريكت. دونك انا درت هاد اللعيبات هادو ديبانيت بهم. ندوزو للسؤال 5. اكري كوريكتومون لادجيكتيف اونتر بارونتيز. لادجيكتيف وعندنا لاكور ديال لادجيكتيف. هاد الدرس ديال لادجيكتيف انا ديجا خادمه، غادي نخليه لكم في صندوق الوصف. ادجيكتيف كاليفيكاتيف، فونكسيون ديالو، لي تيب اللي كاينين فيه. اذا ان اكورديو دابا يعني نشوفوا داك الكلمه اللي نعتينا واش مؤنث ولا مذكر باش ناكورديو. لو كوبابل افي اون كاسكيت بلو، اذا شنو هي ديال لي بلو؟ كاسكيت. كاسكيت شنو؟ مؤنث حيت فيها اون، اذا بلو غنأكورديها نزيد ليها او، يعني بلو غتولي فيها او. et des yeux noirs. les yeux يعني pluriel جمع، شنو غندير؟ اس. دونك عندنا لا كونجيغيزون. هنا الكونجيغيزون يعني ميمكنش غادي نخدم معكم القاعده ونبدا نكونجيغي وتيرمينيزون ديال هادي شنو وتيرمينيزون ديال هادي شنو. اذا ندير انا درس ديال تيرمينيزون وندير درس يعني ندير درس هكا بريزون، ندير درس الفيتور باسي كومبوزي من الاحسن. اذا بالنسبه للتلاميذ اللي غيشوفوا هذا الفيديو هذا، الا كنتو ضابطين الكونجيغيزون، هذا كتمرين بغيت نجربكم فيه، خليو كما كيخليو لي التلاميذ الاخرين كومونتير. هاد لي فيرب شيرشي وفيني ريبروندر والي، انك تمشي انت تراجع وتقلب عليه في البريزون باسي كومبوزي في فيتور، تخليو لي في لي كومونتير، ولا بلا ما تشوف خلي لي في لي كومونتير وانا نصحح ليك غير باش بلا ما نطول عليكم بزاف في الفيديو. ندوزو دابا لورتوغراف. مي سيت فراز او فيمينين، يعني نحولوا هاد الفراز كلها رجعها مؤنث فيمينين. لو شونتور اي بولي. لو شونتور اي بولي، اذا مذكر. مغني لطيف، بولي مؤدب. اذا شنو نقول؟ مغنيه، شنو كتولي؟ لا شونتوز اي بولي، نزيد ليها او. دونك لا كيسيون 8. اكري لو مون جوست، نكتب الكلمه صحيحه. عندنا لو كوميسير، شنو نقول؟ اي يعني لو فيرب اتر او اس تي، ولا نقول اي يعني هاد لو مون ديال ليزون اداه ديال الربط. et les policiers ont arrêté le voleur. حنا ما نقولوش لو كوميسير اي، حنا عندنا الاضافه الكوميسير والبوليس. اذا لو كوميسير اي لي بوليسيي، عندنا جوج الاشخاص. لو كوميسير اي يعني نديرو او تي. اللي تحت منا شنو عندنا؟ مدام رمزي a perdu son sac. شنو نديرو هنا؟ كنقولوا راه يعني مدام رمزي انها تلف ليها الصاك ديالها، هي a perdu son sac، يعني هنا نستعملوا l'adjectif possessif ما طاسا. دونك son
mon, ton, son sac. A perdu son sac. دونك الجواب انا درتو لكم هنا في الجنب، وما خصكم تكتبوا في النقاط باش يجيو مقادين، باش تجيني انا سهله انني نكتبها. هنا تسعد trouve le pluriel des noms suivants. عطاك كلمه دي مون تلقى ليهم الجمع ديالهم. اذا فولور كتولي دي فولور كنزيدوا لها اس، و ان كتولي دي في الجمع، لو كتولي لي طابي كتبقى اس ما كتضافش، و ان جون كتولي دي جون. هنا لا برودكسيون اكريت مي سي فيرب يعني ضع مي سي فراز، ضع هاد لي فراز اون اوردر بالترتيب بور كونستروير ان باراغراف. معطوك باراغراف اون ديزوردر ما مرتباش، انت ترتبها. هنا عندنا جي فولي لو ساك mais je sais que ce n'est pas une raison pour voler. Le voleur dit parce que j'avais besoin d'argent. اذا هادشي فين هو كيفاش نقادو باش يولي عندنا فقره. كيعجبني ديما نخلي شي حاجه في لي كومونتير للتلاميذ، وكنفرح ملي كنلقى شي واحد واخا جوج ولا ثلاثه جاوبوني صحيح. اذا هاد الترتيب هذا هكا يدوخكم، حسيت بيه يدوخكم شويه، بغيت تخليو ليا في لي كومونتير. هما عندكم 4. هذا السؤال الثاني اللي تحت منه قال لك اون 3 لين يعني 3 سطور او موان ديكري اون بيرسون، وصف شي شخص. اختارت لكم هاد لا ديسكريبسيون. مون امي كريمه était très gentille ظريفه et respectueuse محترمه. il portait des lunettes كتلبس نظاظر. était très élégante انيقه. il avait des cheveux longs et noirs وعندها شعر طويل وكحل. دونك انا فايته خادمه ايفالياسيون دياغنوستيك ديال 6 سنيت، غادا نخليها لكم حتى هي في صندوق الوصف. اذا ما تنساوش غادا نخلي لكم الدروس اللي قلت لكم تحتاجوا في صندوق الوصف، وحتى التقويم التشخيصي، وغادا نبدا نخدم معكم. خليوا لي غير سميت الكتاب وحطوا لي هاد التمارين في لي كومونتير.